السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا من جديد في قناة بروف جيستيون. مرحبا بالناس ديال تي اس جي، الناس ديال لا جيستيون دي زونتربريز، الناس ديال ليتيا. مرحبا بكم عاوتاني معنا في هذا الفيديو هذا. كما شفنا الفيديوهات جوج الاولين اللي فاتوا، كنا شفنا في الاول كيفاش نصايبو كومبلي لي طابلو، كيفاش يتصايبوا، شنو هما لي زرامات يكونوا فيهم. مورا الفيديو الاخر اللي شفنا فيه الفيديو الاخر اللي كنا شفنا فيه طابلو ريبارتيسيون، كيفاش غنعمروه، شرحنا كيفاش تصايبوا النظمه. يعني في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نصايبوا، غادي نتطرقوا لواحد البارتي اخرى اللي هما التعطات تاعي بزاف يكونوا عارفينها، هما لي ديشي، لي غوبي، لي زونكور انيسيو، لي زونكور فينو. في هذا الفيديو هذا غادي نعرفوا كيفاش نحسبوا بعدا، كيفاش نديروا ليفالياسيون تريتمون اناليتيك نتاع هاد لي ديشي هادو، حيت يكونوا داخلين حتى هما في التمارين ديال الكونط اناليتيك. بالنسبه لواحد الحاجه اللي مهمه اللي خصكم ديروا في راسكم، هي انه هاد لي ديشي ولي غوبي تيدخلوا في كود برودكسيون. كما كنا شفنا الطابلوات، كنا شفنا الكود اشا هو الاول، لانفونتير بيرمانون تابع الكود برودكسيون. كود برودكسيون هو فين ندخلوا لي ديشي ما نديروهمش فاش ما، حيت اصلا هما لي ديشي نتاع البرودكسيون تاع البرودوي. المهم سي با غاف. دابا باش نشوفوا، دابا غادي نشرحوا شنو هما هاد لي ديشي، شنو هما هاد لي غوبي، كيفاش نديرو ليفالياسيون تريتمون. نعطيكم هاد لي فورميل اللي قدامكم دابا تشوفوا دابا في الفيديو، هما الا عرفتوا لهم كيفاش، الا فهمتوا ليهم وعقلتوا عليهم، غادي يولي تيجيكم كلشي ساهل، يجيكم كلشي باين. اذا على بركه الله، كي تشوفوا معنا دابا في هاد المهم في هاد الدرس هذا اللي قدامكم، عندنا لو ديشي سو سون دي ماتيير بروميير incorporelles dans le cycle de production qu'on ne trouve pas dans le produit final. المهم لي ديشي اي حاجه تتشيط من البرودوي بالاخر بلا ما نبداو نطولوا في الهضره. Les rebuts, ce sont des biens fabriqués par l'entreprise, n'obéissent pas aux normes de fabrication. Les rebuts هما الا قلتي ديفيكتيو، بحال مثلا زهره فاش تكون تخرج الحوايج، تيكون عندها مثلا خارج واحد جين ما فيه الصدفه، يعني هذاك ما فيهش لي نورم، يعني ما فيه الصدفه، ماشي يخرج للمارشي، ماشي يتباع عندهم في المكازان تاع الزهره، يعني هذاك كيتسمى ديفيكتيو، هذاك تيتلاح للجهه الاخرى. هادشي هذا هو اللي خص تعرفوا. لي زونكور انيسيو، لي زونكور فينو، هادوك ساهلين، هادوك عندهم قاعده وحده ديما تخدم بها، هما كلهم عندهم قاعده وحده. لي زونكور ساهلين، لي زونكور بلس لي زونكور انيسيو، ما لي زونكور فينو هادي معروفه، هادي في الكود برودكسيون نديروها. ندوزو دابا، عندنا ثلاثه نتاع لي تيب، نقولو نتاع لي برودوي ريزيديو، زعما لي ديشي زعما داكشي تيشيطنا. عندنا 3 تيب. عندنا لي نستعملوها عاوتاني برودوي ريزيديو ايتيليزابل، عندنا لي فوندابل اللي تنبيعوها، عندنا لي انيوتيليزابل سون فالور. هادشي تيمونسيونيو ليكم في ليكزارسيس، يقول لكم مثلا راه راه شطنا واحد 10% نتاع الماتيير بروميير تاع البرودوي كيلكونك، سي سون دي ديشي كي سون utilisables فواحد البرودوي اخر، لا سو سون دي ديشي كي سون فوندابل سور لو مارشي. تما تنشوفوا لا فالور فينال، لا فالور تاعو سور لو مارشي وكذا. ولا تيقول لكم سون فالور ماشي مشكل. نبداو باول حاجه، هما لي زيتيليزابل اللي تنستعملوه في حاجه اخرى، بحال مثلا تيشيطوا لنا مثلا القوامش، نصايبوا حنا القوامش، تيشيطوا لنا الكمام من القوامش تنديروهم في السراول في اتولي اخرى بحال هكا، هذا هو المعنى نتاعو. الوغ عندنا البرودوي ريزيديوال utilisé par le produit il a dégagé donc un traitement comptable، يعني البرودوي اللي تستعمل من داك البرودوي اللي خرجنا، ما تنديرو حتى شي تريتمون. بمعنى انه عندنا واحد لو ديشي شاط لنا من نفس البرودوي في نفس لاتولي، بحال مثلا القميجه شاط لنا منها الصدافي، غادي نعاود نخدمو في هذيك نيت، في هذيك لاتولي نيت، في قميجه اخرى نيت في نفس هذيك، ما تندير لها والو، اوكون تريتمون كونطابل، يعني هادي باينه مزيان. عندنا برودوي ريزيتيليزي باغ ان اوتر برودوي، هنا فين كاين، يعني اشنو يعني كي قلنا قميجه شاطهم لنا لكم، تنستعملوهم في السراول. احنا نشوف لا فالور دو برودوي ريزيديوال ريوتيليزابل. اول حاجه تنديرو هي تنديرو لا فالور سور لو مارشي، لا فالور نتاع هذاك لو ديشي، شحال تيتقام في المارشي. بحال مثلا الكمام
شحال هما اصلا تيجرو في المارشي الا خرجتي ليه داكشي شحال زعما الصدافي الا شاطو بشحال تيتباعو في المارشي. كنشوفو لا فالور تاع سور لو مارشي تنقصو منهم الفخي د تريتمون، لي فخي اللي خسرنا عليهم، لي فخي اللي باش تقادو باش طنطان باش جاو باش عندنا دو تيب. هادشي هذا بالنسبه للحساب، هذا هاد لا فالور دو برودوي ريوتيليزابل بالنسبه كيفاش نحسبو، كيفاش بعدا نعرفو بعدا لو ديشي اللي عندنا كيفاش نحسبوه بعدا، كيفاش نخرجوه بعدا للمارشي، كيفاش هيتباع في المارشي، شحال القيمه تاعتو كاع الا بغينا سميتو بشحال هيتباع، الا بغينا نبيعو راه نجي نعاودو اوتيليزيو، حيت علاش هما قال لك ريوتيليزابل وداروا ليه لا فالور سير المارشي مول فري تريتمون باش الا بيبيعوا البرودوي نتاعهم تيحسبوا هاد لي فخي هادو تيتحسبوا، حيت راه بيضيعوا فيهم، فهمتوني. دابا الصدافي بيضيعوا فيهم، داكشي علاش هما قال لك ريوتيليزابل، يعني هما تيحسبوا لهم شحال تيتقاموا، ولكن يعاودوا يستعملوهم ولا يعاودوا يستعملوهم في الكود برودكسيون ولا يستعملوهم في البرودوي نتاعهم، راه تيزيدوا لي الشارج. تفهمنا فاش تنحسبوا برودوي، تنحسبوا الدشي نتاعنا كيفاش نحسبوه كداك. عندنا جوج دو تيب نتاع الحساب، دو تيب كالكول عندنا في الكود برودكسيون، حيت الكود برودكسيون قلنا فين تيدخل هادشي. عندنا التيب الاول كود برودكسيون في البرودوي دوريجين. مزيان، كود برودكسيون في البرودوي دوريجين هي زعما من البرودوي اوريجينال، داك اللي تنصايبو حنايا يخرجنا منه يعني الا هاد اللعبه هادي اللي حسبنا هاد البرودوي ريزيدويال الا بغينا نزيدوها في كود برودكسيون تاع البرودوي دوريجين غادي تحسب في شكل، ولا بغينا نزيدوها في البرودوي ديستيناتير في برودوي واحد اخر راه تحسب في شكل. يعني الا البرودوي دوريجين تنديرو كود اشا د ماتيير بروميير كونسومي، هادشي تيكون في الكود برودكسيون، الناس اللي عارفينها غيفهموه. كود اشا ماتيير بروميير كونسومي بليس لي فري د فابريكاسيون مع لا فالور ريزيدويال ريوتيليزي، هادي اللي حسبنا في الوقت عاود تحطها. بالنسبه للبرودوي ديستيناتير لا، تنزيدو هاد لا فالور ريزيدويال ريوتيليزي هادي تنزيدوها. بالنسبه للبرودوي دوريجين تنقصو، بالنسبه للبرودوي ديستيناتير تنزيدو. يعني في البرودوي دوريجين تنقصو ما يتحسبوش لي الشارج، ولكن في برودوي اخر تنزيدو على دوك لي الشارج نتاع داك البرودوي الاول باش يتحسبوا معاه في لي الشارج تاع البرودكسيون، باش يدخلوا باش داك البرودوي تبي تبيعو بيزيد عليه هاد لي الشارج، حيت هادو تضيع فيهم. مزيان، هادشي هذا يبان لكم في التمرين ان شاء الله نديرو يجيب لكم كلشي. عندنا تيب نتاع برودوي ريزيدويال الثاني هو الفوندابل اللي تيتباع، هذا باين ساهل. برودوي ريزيدويال فوندابل اون ليطا كاين دو تيب تا هو، كاين اللي تيتباع اون ليطا، كاين اللي تيتباع ابخي تريتمون. كاين الكمام القميجه اللي يتباعوها هكاك، كاين اللي لا، كاين اللي تخيط فيهم شي حاجه، كاين اللي تزاد فيهم شي حاجه، كاين اللي تنقص فيهم شي حاجه، فهمتينا. ابخي تريتمون نديرو عليهم شي تريتمون. اون ايطا تنديرو لا فالور فينال هي سيغ لو مارشي درتها بين قوسين، لا فالور فينال سيغ لو مارشي موا لي فري دو ديستريبيسيون باينه هادي. لا بغيت تبيعو اون ايطا ما تيقول لك اصلا تيمونسيونوها في ليكزارسيس ان ديشي كي فوندابل اون ايطا، الا قال لك اون ايطا نديرو ايكار لو فالور فينال موا لي فري دو ديستريبيسيون تنحطوه ابار، حتى تنزيدوه في الكود برودكسيون. الا قال لك ابخي تريتمون كاين حساب اخر، شنو نديرو لا فالور فينال، لا فالور تاعو سيغ المارشي حتى هي تيقولها لكم في التم، تيقول لكم هاد الثمن تاعو في المارشي شحال. لا فالور فينال موا الفري ديستريبيسيون كيما الاول، ولكن تنقصو الفري تريتمون هادشي ابخي تريتمون. مزيان، فاش هادشي بينا نزيدو، حيت فاش تحسب نتا هادي غتحطها ابار، غتحط لا فالور فينال موا الفري ديستريبيسيون، المونطون اللي خرج لنا كدا بتحطو ابار في قند، بتجي بتخليه حتى عند الكود برودكسيون تاع البرودوي، عاد بتدير كاين الكود اشا د ماتيير بروميير كونسومي موا الفري د فابريكاسيون، هذاكشي بوحدو تيكون مع الكود برودكسيون داكشي الاولاني، عاد تدير موا لا فالور دو برودوي ريزيدويال فوندابل هو هذا واحد في هادو على حساب باش نعطيكم في التمرين. مزيان، باقي لينا برودوي résiduel inutilisable sans valeur. Bien, précision, c'est la valeur venant prise considération dans l'évaluation contient la marge commerçant il faut la trancher. مزيان، هنا قال لك اسيدي وقت ما كان عندك فاش يقول لك لو كوميرسون لا ماشي الكوميرسون باغ، تقول لك مثلا واحد الكوميسيون تاع 0.5 لي كوميرسون نيت هي هذيك، تقول لك واحد البرودوي تاع تقول لك مثلا واحد 0.5 سنتيم تتمشي لي كوميرسون، كوميسيون هذيك تاع الكوميرسون هذيك تطرونش تتنقص هذيك. مزيان، هذيك تتنقص هذيك فاش ما في اي حاجه فاش تتنقص. بقات لنا اخر حاجه هما لي سون فالور، يتسموا لي سون فالور يوتيليزابل
réutilisable vendable sans valeur تنديرو كود بروديك غادي نحسبوها ديريكت هادي مع كود برودكسيون تساوي لو كود d'achat matière moins les frais de fabrication moins le coût d'évacuation du produit résiduel sans valeur. شنو هي لو كود d'évacuation du produit زعما هو شحال تقام علينا باش حيدنا داك ما عرفتش كيفاش نشرح لكم باش نقول لكم كود d'évacuation ما بحال مثلا حنا تنصايبوا القوامج شاطلنا دوك الخيوطه ودوك الطراف نتاع التواب وداك التخربيق تيشيط تيتلح هاد الكود ديفاكاسيون زعما بشحال تقام علينا تجمعنا داكشي زعما الميناج فهمتي خرجناه كدا بحال هكا دوك هما الكود ديفاكاسيون مزيان حتى لهنا كلشي باين. المهم ما شرحت لكم هادو كتبوهم في شي حاجه عقلوا عليهم مزيان هادو غادي ينفعوكم بزاف هما كلشي الا فهمتوا لا هادو صافي وليتي لكم كلشي ساهل. دابا غادي ندوزو ان شاء الله التمرين ديالنا وغادي نشرح لكم داكشي غادي يتشرح مزيان ان شاء الله بحول الله. الوغ كما تتشوفوا معنا هاد الكا دا نيميرو 1 هاد الكا اللي قدامكم ولا غادي نخدمو ان شاء الله دابا. من مورا غادي نخلي لكم هاد لابليكاسيون خدموها راسكم ساهله الا تبعتوا داكشي اللي شرحنا في الاول غتبان لكم من بعد غادي نعطيها لكم. الا فهم شي حاجه خلي لي كومونتير ولا شي حاجه. المهم الكا قدامكم ديروا لي كابتور جيكرون ولا شي حاجه اللي ما استطاعش انه يدير كابتور جيكرون لا ما عندوش فاش يخدم في شي تليفون اخر ولا شي حاجه غادي نخلي لكم لي مين تاعي لتحت في الديسكريبسيون وصيفطوا لي ميساج في الايميل غادي نصيفطوا لكم بي دي اف وديك الساعه خدموا على خاطركم التصحيح نتاعو ان شاء الله. المهم التمرين ديالنا هو الكا نيميرو 1 داك هذا فيه لي ديشي كيفاش غنصايبوهم فهموا بعدا مزيان لي ديشي هادو كيفاش وداخلين فيهم حتى لي زونكور هما بانوا ليا لتحت وجيبي دو موا دي زونكور دو فابريكاسيون عندنا و على فان دو موا لي زونكور مزيان وعندنا لي ديشي نتاعنا غادي نخدموهم ان شاء الله. غادي نبداو على بركه الله التصحيح ديالنا ديال هذا التمرين هذا. الوغ التمرين ديالنا هو على هذا الشكل هذا اللي تيقول لك عندنا واحد لا سوسيتي سميتها باليزاك فابريك ان برودوي شيميك فيجي بلونت utilisé dans le domaine agricole. ما عندنا السوق قال لك هذا البرودوي هذا تيديجاجي لنا 3 تاع لي برودوي ريزيدويل 3 تاع لي ديشي. عندنا ديشي دي اللي هو inutilisable اللي قلنا sans valeur قبيله qui doit être épuré avant évacuation قبل من l'évacuation تاعو. وعندنا ان ديشي دي باردون اللي هو فوندابل غادي يتباع. وعندنا ان ديشي دي 3 اللي هو réutilisé dans la fabrication de végéplante اللي غادي نستعملوه. عندنا pour le mois de juin les éléments suivants ont été mis en œuvre 25 kg de matière première à 5,7 dirhams le kilo. هادو عندنا دي دوني محسوبين مقادين 200 kg de matière consommable à 75 dirhams le kilo. عندنا 1000 kg de D3 c'est bon. عندنا les charges directes de production se sont élevées à 8000 dirhams et les charges de section de produit à 60 000 dirhams. Il a été produit 3000 kg de jus plante, 1100 kg de déchets D1, 600 kg de déchets D2 et 1200 kg de déchets D3. Alors, on a le déchet D2 est vendu. Moi, je vais le vendable. Le déchet D2 est vendu à 2,6 dirhams le kilogramme. On évalue forfaitairement son coût de production à 60% du prix de vente. Maintenant, le prix du marché du déchet D3 réutilisé est de 5 dirhams le kilo. L'entreprise supporte 50 centimes des frais de distribution. Maintenant, l'épuration déchet D1 ou inutilisable sans valeur a coûté 800 dirhams de charge de main d'œuvre et 1200 de charge indirecte. Au début du mois, les encours de fabrication de végéplante sont évalués à 75 000. À la fin du mois, les encours évalués à 62 000. Calculer le coût de production. هنا calculer le coût de production. يعني أول حاجة نرسمو الطابلو ديالنا ديال لو كود برودكسيون كنا هضرنا عليه تقسم على هذا الشكل هذا. عندنا élément quantité prix unitaire montant. اول حاجه لي شارج ديريكت تيتقسم ديما هادو كاملين لي كود داشا كود برودكسيون كود روفيان. الشارج ديريكت تيتقسم لي شارج انديريكت هذا ديما الحساب نتاعو مزيان باش ندخلو في شي حاجه اخرى اللهم خليناها هنايا. عندنا لي شارج ديريكت عندنا فيهم قلنا لو كو داشا نتاع لا ماتيير بروميير بغينا نديرو ماتيير بروميير.
قلنا عندنا كونتيتي 25,000 كيلوغرام ب5.7 لو كيلو. عندنا لا ماتيير كونسومابل هادو كلهم هي الشارج ديريكت. عندنا 200 كيلوغرام و75 لو كيلو. قبضنا 25 ضربناها في 5.7 اللي بتعطينا 142,500. قبضنا 275 اللي بتعطينا 15,000. بقات لينا لي فخي ديريكت de fabrication اللي عندنا هنايا هما لي شارجير دو برودكسيون se sont élevés à 8,000 dirhams. Et les charges section de production, charges section de production هما لي charges indirectes. هادوك يدخلوا لي charges indirectes. دابا حنا بينا هي مكتوبة لي charges de production sont évalués à 8,000 dirhams. بينا نديرو حنايا لي charges نكتبوها كي مكتوبة في التمرين باش تعرفوها. charges directes de production اللي قلنا هي 8,000 درهم. مزيان كملنا لي شارج هكذا الشيء اللي عندنا. يقلبوا التمرين مزيان تيبان كلشي. لي شارج انديريكت عندنا قلنا هنايا اول حاجه عندنا هي لي شارج دي سيكسيون برودكسيون حيت كاع لي سيكسيون تيدخلوا في لي انديريكت اللي شفنا في الطابلو دو ريبارتيسيون. هذوك سو سون دي سيكسيون اللي قلنا دابا سيكسيون برودكسيون ديال 60,000 درهم عطانا المونطون ديريكت. مزيان ندوزو دابا للحساب نتاع لي ديشي نتاوعنا. اول حاجه طابلو غادي نسدو هنا باقي غادي نبيعو حيت غادي نزيدو لي ديشي تيتزاد هنا داكشي هنا فين تيتزادو لي ديشي دي 1 دي 2 دي 3 لي زونكور بيتزادو هنايا. دابا ندوزو للحساب ديالو. قالوا لينا عندنا قلنا دي 1 inutilisable. عندنا دي 1 inutilisable يعني sans valeur. اش قالوا لنا على دي 1؟ بنا نرجعو للتمرين ديالنا بنا نمشيو l'opération du déchet D1 a coûté 800 dirhams de charge de main d'œuvre et 1200 de charge indirecte. يعني نديرو D1 هو اش بنا نحسبو في D1 اش عطينا هما عطينا غير لي شارج دو مان دوفر و لي شارج انديريكت. يعني بنا نديرو 800 بلس 1200 اللي بتعطينا 800 بتعطينا 2000. هاد دي 1 حسبنا حيدنا عندنا. نمشيو لدي 2. اش قالوا لنا على دي 2؟ قالوا لنا دي 2 اسيدي هنا اي فوندي ا 2,6 درهم لو كيلو اون ايفالي فورفيتومون سون كو دو برودكسيون 60% دو بري دو فونت. مزيان هاد دي 2 ما عطاونا البري دو فونت ولكن خصنا نعرفو الكونتيتي تاع دي 2 هي شحال. يعني بنا نرجعو للاول بنا نلقاو 600 كيلوغرام دو ديشي دي 2. يعني عطاونا الكونتيتي نتاعو يعني 600 كيلوغرام على الكونتيتي. مزيان هما قال لك اي فوندو ا 2,6 درهم سيغ لو مارشي. ثمنه في المارشي اللي قلنا قبيله لا فالور فينال ها هي حسبناها على لا فالور فينال تاعو كيلوات اللي عندنا تاع الديشي ضمنها جوج تاع المارشي نتاعو بشحال بتحسب. بينا نقصو منها. الا رجعتو للديشي فوندابل غادي تلقاو ناقص. حطوا حداكم العلاقه تيبان لكم كلشي ناقص. قلنا بنا نحسبو 60% du prix de vente. مزيان يعني 600 البري دو فونت. شنو هو البري دو فونت؟ هو لا فالور فينا جاوبش بينا نبيعو حيت هو قال لك دي 2 فوندابل. بشحال بينا نبيعو بثمن سيغ المارشي نتاعو هو 2.6 الكيلوغرام واحد. يعني عندنا حنا 600 كيلوغرام تاع لو ديشي بنضربو 2.6 عندنا لا فالور تاع المارشي اللي هي غنحطوها لكم لتحت هنا اللي هي 1560. مزيان هما قال لك 60% دو بري دو فونت. يعني بنا نجدو 60% تاع 1560. 1560 ناقص 60% باردون فوا 60% بنا نجبدو 60% تاع 1560. المهم كملنا نكون فهمتو هادشي هذا لا فالور فينال سيغ لو مارشي و لي فخي نتاعو. les frais de distribution, les frais de coût de production, les frais de fabrication. Les frais de fabrication, قال لكم 60% du prix de vente. Le prix de vente هو هذا تبعي التمرين.
الا قبلنا 602.6 نقصنا منها 560 60% تاعها دابا تعطينا 624. هاد دي ان هاد دي دو باقينا دي تخوا. دي تخوا دي تخوا سيدي اش قالك في دي تخوا؟ قالوا لنا غيوتيليز لا فابريكاسيون دو فيجي بلون. مزيان. عندنا هنا نمشيو لي دوني اخرين. عندنا قالك le prix du marché du déchet de T3 est de 5 dirhams le kilo. L'entreprise supporte 50 centimes de frais de distribution. نمشيو بعدا للتي 3 نشوفو شحال عندنا فيها، شحال الكونتيتي تاع التي 3 هي 1200 كيلوغرام. نشوفو التي 3 1200 كيلوغرام. قلنا التي 3 عندنا فيه 1200 كيلوغرام. مزيان. المهم كما تشوفوا معايا هنا نوريكم في التمرين. قلنا نحيد فلاش باش يبان لكم. الوغ قلنا هنايا انت داكشي قلت لكم ديروا كابتشر ديكرون التمرين باش تتبعوا معايا. قلنا فينا هو دي 3 ها هو اي دو 5 درهم لو كيلو. لونتربريز سيبورتي 50 دو فري دو ديستريبيسيون. ولكن الا رجعنا لقينا هنا دي 3 شحال فيه 1200 كيلوغرام دو دي 3 دو ديشي دي 3. مزيان. ولكن الا رجعنا لسميتو لي زيليمون تاع الكونسوماسيون لقينا حنا راه كونسومينا واحد 1000 كيلوغرام تاع دي 3. يعني حنا اللي بنحسبوا لي ديشي ماش نحسبوها على هاد 1200 كامله، نحسبوها على 200. علاش؟ حيت 1200 تاع دي 3 راه استعملنا منها 1000 كيلوغرام، يعني بنحسبوه هي 200. يعني الكونتيتي تاعنا هي 200. هادي باش بينا نخدمو. مزيان. دابا شرحت لكم فيه باش تبان لكم بعدا ما تقولوش ما بانش لا شي حاجه. قلنا 200 لا فالور ستور لو مارشي اللي هي 5 درهم. بينا نقصو. الا رجعتو للتيتخ ولا رجعتو للتمرين، الا رجعتو زعما لي فورمول اللي درنا قبيله بتلقاو الغيوتيليزابل تنقصو. مزيان. بينا نقصو. اش قالوا لنا هنا؟ قالك فري ديستريبيسيون 50 سنتيم سيبورت لونتربريز 50 سنتيم دو فري ديستريبيسيون. مزيان. بينا نقبضو 200 ديالنا 200 كيلوغرام ديال تي 3. تي 3 راه هي 200 كيلوغرام. دي دو 600 كيلوغرام. هذا قلنا راه ما عطاوناش، عطاونا ليفاكياسيون تاعو. مزيان. 250 سنتيم الا حولناها للدرهم هي 0.5، يعني بنا نضربوها 0.5 بنا نحسبوها تعطينا 900. مزيان. اش قالوا لينا؟ قالوا لنا سيدي، قالوا لنا لي زونكور انيسيو تاع الاول الشهر لو ديبي دو موا عندنا فيهم 75000. عندنا لي زونكور فينو تاع الاخر الشهر 62000. هادو هما المعطيات تاعنا. هاد الارقام اللي مدور عليهم دابا هما اللي بنا نحطو هنايا. مزيان. نمشيو لاول حاجه اللي هو دي ان. حنا نكتبوها مي هكا، ما نكتبو كاع حنا لو كود تاع لو دي ان سون فالور. دي ان دي ان قالوا لنا في التمرين شحال كونتيتي نتاعو. الا رجعنا للتمرين، ديالنا كونتيتي نتاع دي ان ها هي 1200 كيلوغرام تاع الديشي دي ان. مزيان. يعني بنا نجيو لهنا دي ان فيه كونتيتي نتاعو 1100. هنايا الا بغيت تعمرو حيت هنا ماشي مشكل، لا عمرتو لا ما عمرتو ماشي مشكل. اللي تيهم المونطون دابا نديروها التوتال 1100. شحال حسبنا دي ان 2000. الا رجعنا للتمرين ديالنا، الا رجعنا زعما لي فورمول اللي درت لكم قبيله بتلقاو الا بغينا نحسبوا الكود برودكسيون تنديرو كود اشان تاع ماتيير بروميير طن تنزيدو 2000، يعني تنزيدو الريزيديال. يعني الدي ان اللي قلنا هو انيوتيليزابل سون فالور تيتزادو، يعني لي سون فالور تيتزادو. مزيان. دي دو قلنا فوندابل. عقلو لي سون فالور تيتزادو في المونطون. فوندابل شحال لقينا في الفوندابل اللي هو دي دو؟ شحال لقينا فيه 624 بتنقص. دي 3 اللي قلنا عليهم
ريوتيليزابل شحال المونطون 900 تيتنقصو مزيان. سون فالور تيتزادو، الفوندابل تيتنقصو، ريوتيليزابل تيتنقصو، هي بالمنطق. سون فالور تيتزادو، ريوتيليزابل تيتنقصو، و الفوندابل تيتنقصو. اش بقى لينا؟ بقى لينا لونكور انيسيو. لي زونكور فينو. لي زونكور انيسيو قلنا هما 75,000 زائد 75,000 ناقص 62,000. نقول لكم واحد القضيه عقلوا عليها مزيان. لي زونكور انيسيو لي زونكور فينو قاعده وحده عقلوا عليها مزيان. ديما فاش توصل لي زونكور بلس انيسيو موان فينو، بلس نتاع الاول نتاع الديبي موان نتاع فينال، بلس انيسيو ها هي موان فينو. دي ان سون فالور تيتزادو، الفوندابل تيتنقصو، الريوتيليزابل تيتنقصو. هادشي اللي كان، هذا هو التمرين، هذا هما لي ديشي. هادشي اللي فيهم انا دابا غادي نعطيكم لابليكاسيون اللي فيها لي ديشي ولي غوبي، وكي قلت لكم صايبوها حاولوا معاها. شوفوا تبعي لي فورمي اللي وريتكم في الاول، هادوك هما لي فورمي، هادوك هما كلشي. تبعوا مع لابليكاسيون، سيروا معاها دقه دقه بشويه. اللي ما فهمش شي حاجه خلي لي كومونتير، غادي نخلي لكم كي قلت لكم قبيله في الديسكريبشن الايميل تاعي، غادي نصيفط لكم صحيح ونصيفط لكم كلشي اللي بغيتو قولها عليه. الوغ لابليكاسيون اللي قلت لكم ها هي قدامكم. لابليكاسيون البديان تاعها اللي ما فهمش شي كلمه، le dentifrice au fluor, le dentifrice au plan médical, les deux produits fabriqués moyenne pas successivement et deux ateliers. L'atelier analyse, on procède à l'analyse du fluor des plantes médicales, analyse des déchets T1 et T2. T1 représente 10% du fluor consommé, le vendable à 10 dirhams le kilo, l'entreprise supporte. الكمالة نتاع التمرين ها هي، طابلوات بكلشي، هادشي كامل هي تمرين، قراوه كامل مزيان. اللي ما فهمش شي حاجه غير يقولها لي، انا غادي نصيفطها عليه ولا سميتو غادي نشرح ليه داكشي. travail à faire. غادي نعاود لكم على لابليكاسيون التمرين كمالة لا travail à faire. هاي هادشي اللي كاين. و تنشكركم بزاف وشكرا بزاف. واللي خصاتو شي حاجه مرحبا، راه مكاين حتى شي مشكل، نخليكم ليميل تاعي في الديسكريبشن. واللي خصاتو شي حاجه يقولها لي، مكاين حتى شي اشكال، ما فهمش شي حاجه في اي حاجه يقولها لي، راه ان شاء الله غادي ندوزو لي موديل اخرين في القريب.